المشاهدين، أنتم في حضرة فقرة الصحة. اخترنا لكم لنهار اليوم موضوع متعلق بالمسكنات. الإفراط في تناول المسكنات ممكن يسبب مشاكل صحية. كل منا ممكن في بعض المراحل أو في بعض الفترات نحس بألم الظهر، ألم الرأس، يعني ألم في بعض المناطق نتيجة ممكن التعب أو الإرهاق أو نتيجة ممكن مرض معين. ولكن الإفراط في تناول المسكنات عنده أضرار ومشاكل صحية، ممكن حتى مضاعفات نحن في غنى عنها. لهذا اخترنا لكم لنهار اليوم هذا الموضوع حتى نتحدثوا عليها، ما هي أضرارها وكيفية الاستعمال الصحيح وتناول المسكنات. في البداية دكتور علي فضيل، نبداو بالمسكنات. ما هي المسكنات الألم، تركيبتها ومكوناتها؟ بالنسبة للمسكنات، يعني قبل بداية تعريف المسكنات يمكن أن نعرف الألم. حسب المنظمة العالمية للصحة، تعريف الألم هو عبارة عن يعني تجربة حسية مزعجة يعني تنجم عن ضرر واقع لنسيج ما في الجسم، وهذا بانتقال سيالات كهروكيميائية تمر من مكان يعني الإصابة، المرور بالنخاع الشوكي وإلى الدماغ. نعم. يعني وهذه تختلف حدة الألم من ضرر معين إلى ضرر آخر حسب يعني درجة الضرر، حتى درجة الألم تختلف. حتى درجة الألم. طيب عندما نعالجوا الألم نتناولوا مسكنات الألم. المسكن ما هو تركيبته، ممكن وظيفته؟ نعم. فضل. يعني هناك عادة يعني عند جميع الناس، يعني كل ما يكون عنده ألم الاتجاه مباشرة إلى الصيدلية أو الصيدلية في المنزل اللي عنده أدوية لتناول مسكن الألم. ولكن هذه مسكنات الألم يعني عندها عدة أنواع. نعم. ولا يمكن يعني اعتبارها كلها نفسها، يعني كل مسكن ألم عنده كيفاه نستعملوه لأي مرض نستعملوه، وممكن استعماله خاطئ قد ينجر عنه يعني أضرار كبيرة بالنسبة للجسم الإنسان. أولا الأنواع تاع مسكنات الألم ما هي؟ عندنا مثلا نبداو بعائلة الباراسيتامول. عائلة الباراسيتامول هي دواء يستعمل في الآلام المتوسطة والخفيفة، وهو خافض للحرارة. ممكن كي واحد يكون يوجعه راسه ولا شقيقه ولا ياخذ باراسيتامول. نعم، ياخذ باراسيتامول ولا الحمى. نعم، ولكن يعني افيك دي دوز يعني موديري. دي دوز يعني ما لازمش يتجاوز. مثلا الطبيب يوصف فيه للآلام، مثلا آلام الرأس المتوسطة ان كومبريمي تاع 500 ملغ صباح، ان كومبريمي تاع 500 ملغ العشية، ولا يمكن تجاوز يعني 3 غرام في اليوم، لأن هذا راح تنجم عليه أضرار كثيرة راح نتناولها في الأخطاء الشائعة طبعا. نعم. طيب فيما يخص، احنا قلنا عائلة باراسيتامول هي النوع الأول، النوع الثاني؟ والنوع الثاني هي اللي زونتي انفلاماتوار نون ستيرويديا، يعني مضادات الالتهابات. مضادات الالتهاب نون ستيرويديا، وهي عائلة مثلا نلقاو لي بيبروفان، نلقاو كيتوبروفان، لو بيروكزيكام مثلا. هي أدوية يعني لعلاج نعم. الألم يعني متوسط إلى حد نوعا ما. مثلا نجدها في الإصابات، مثلا الكسور، مثلا الرضوض. وهي يعني عائلة عندها الفعالية على الألم، على الحمى، وعلى الالتهاب. والنوعية الثالثة نعم. هي لي ديريفي مورفينيك، سيتادير يعني أدوية فيها عنصر يعني مخدر نوعا ما، مستخرج من سي دو لا فامي دو لا مورفين. يعني هي سيون دروغ يعني قوية جدا، تستعمل في الآلام الحادة والمزمنة، آلام السرطان مثلا. نعم. يعني الآلام يعني التي لا تستجيب إلى للأدوية الخفيفة. الخفيفة تاع العائلة الأولى والعائلة الثانية. يعني في 3 أنواع لمسكنات الألم. وفيها يعني نوع رابع، وهي تستعمل للآلام العصبية، سيتادير لي دولور دوريجين نورولوجيك، مثلا كيما نلقاو لي دولور دو نير سياتيك، مثلا كاين لي دولور سيتادير يعني عصبية أصلها جينيرالمون كيما لي غابابونتين. سيتادير سي دي ميديكامون يعني يكون ألم عصبي، يحس يعني أفعال الأعصاب، يحس يعني كيما نقولوا كحرقة أو يعني شارات كهربائية في الجسم تاعو، ليس ألم عضوي ولكنه ألم عصبي. خلاص القول أنه في 4 أنواع، فيه 4 أنواع حسب درجة الألم ومكانه وحدة ديالو، يعني نعم. كل نوع نتناوله. طيب احنا نشوفوا دكتور أنه عندنا ممكن عادات خاطئة جدا، سلوكيات خاطئة في تناول هذه المسكنات. مثلا باغ اكزومبل الواحد يكون يوجعه راسه، يشرب حبة دواء ولا بعد شوية يزيد يضاعف مثلا لا دوز أو الجرعة. هنا هذا أحد السلوكيات الخاطئة. نعم. الآن ننبه مثلا العادات هذه الخاطئة، مثلا أي
اي يعني اون دولور هكا، اي وجع، الانسان يروح ديريكتومون بور لوتيليزاسيون تاع لي زونتالجيك. اولا الالم هو عباره عن منبه. الالم هو عباره يعني سي ان سينيال دالار، يقول لك مثلا هناك ضرر يخفي شي وراه. ضرر في عضو معين او في نسيج معين. يعني الالم يجب استعماله بطريقه صحيحه. وعلاش الالم؟ كي تكون عندك الم لازم تروح للطبيب تشخص، لانه بور تريتي لي سيمبتوم، مثلا تشرب باش ينقص لك الالم، ولكن مؤقتا فقط. انت الالم هذاك لازم تعالج يعني السبب. لوريجين تاعو، السبب تاعو، لوريجين تاعو. ولهذا أو مثلا ارتفاع الحراره، ارتفاع الحراره التي يعني عاده تكون الحمى، هي c'est-à-dire c'est une réaction du corps, c'est une réaction immunitaire du défense. الجسم الانسان يعني راهو يحارب مثلا في الميكروبات اللي دخلت سببت له الالم او الحمى. لهذا صح. لا يجب يعني تعاطي هذه المسكنات بصفه يعني تلقائيه. عندك يعني وجع، عندك ما حمى، يكونش الجرعه اولا زائده. يجب تشخيص، نشوفوا ما هو المشكل يعني في النسيج او في العضو المصاب. نعم. ومن بعد الطبيب يوصف يعني لونتالجيك لو بلوز ادابتي. طبعا انه مسكن راح يكون مؤقتا اذا كان مثلا الانسان يوجعو راسه ولا توجعو الضرسه ديالو، ولا يروح يحوس السبب، ولكن راح يقدر ياخذ دواء مؤقتا نعم. حتى يخفف الالم وما يتقلق. بالنسبه للالم نعم. الخفيفه، مثلا الم الراس بعد يعني يوم متعب من العمل، او يعني اون بريسيون هكا في العمل مثلا، ممكن يكون صداع خفيف، يمكن تعاطي باراسيتامول مثلا. ولكن تعاطي مثلا لي زونتي انفلاماتوار كما قلنا لي بروفانيتو بدون يعني مشكل ظاهر او مشخص، وصفة هي طبيب. يعني ليس يعني كما نقولوا طريقه سليمه للتعاطي مع الالم. طيب دكتور، من بين ممكن السلوكيات الشائعه ايضا والخاطئه انه بعض الاشخاص ما يتبعوش التعليمات اللي تكون في الدواء مثلا او في الوصفه، ما يتبعوهاش يعني بحذافيرها. ممكن حتى انسان ياخذ يشري الدواء من الصيدليه من دون ما يرجع للطبيب ويتبعها ويشربها كما يحب هو. نعم، هي عادة سائدة. مثلا إنسان يقول لك شريت الدواء هذا العام اللي فات لقيت عنده، ولكن المشكل ممكن المشكل اللي يوصفه لك الطبيب كي يوصف العام اللي فات مثلا الدواء هذاك لمشكل معين، لأنه الطبيب راهو بدراية يعني بالحالة الصحية تاعك. ولكن لا يجب أن تكون عادة. يقول لك مثلا كان عندي ألم الأسنان، نعم. واستعملت مثلا ليبيبروفين ولقيت عنده، ولكن هذا اللي بيبروفين مثلا كي تستعملوا وانت عندك الم اسنان، الا ما كاش اون كوفرتور تاع ان انتيبيوتيك، هذا راح يمنع دفاع الجسم وراح يدير لك انابسي. اذا انت راح تنقص الالم، ولكن تو فا فافوريزي لو ديفلوبمون، المشكله حيزيد حتى يتطور. اكزاكتومون. ونلقاو مثلا استعمالها يجب الانسان ما على بالوش الحاله الصحيه تاعو الكامله. ممكن يكون عنده مشكل في الكبد، ممكن يكون عنده مشكل في الكلى، واستعمال هذه الادويه خاطئا ممكن يفاقم من الوضع حتى يلقى روحه في حاله صحيح. يعني متطوره من صحيح. طبعا ايضا دكتور ممكن بعض الادويه تتفاعل مع بعضها، يعني ممكن انسان اذا كان مريض ويجي ياخذ دواء ايضا، هل ممكن تتفاعل مع المسكنات وتسبب اضرار او اثار جانبيه او لا؟ نعم، هناك يعني ادويه يعني خاصة القوية معروفه جدا ممكن. معروفه جدا انها هناك يعني تفاعل مع مسكنات الالم عند استعمالها. نعم. مثلا لي زونتي كواغولون اورو، سيتادير هذه يعني ادويه لتخثر الدم كيما لو سانتروم مثلا. عندما تكون تتناول الدواء هذا وتتناول معه انونتالجيك مثلا كيما لاسبيرين، راح يزيد في المفعول تاع الدواء هذاك وانت ما على بالكش ما هو اصله. ونعطيك مثال اخر، مثلا الانسان اللي يعاني من قرحه معديه، كي تستعمل مثلا انونتي انفلاماتور وانت عندك قرحه معديه، راح يفاقم ويزيد لاسيديتي غاستريك. هنا نتحدث ممكن دكتور على مضاعفات الاكثار ممكن وتناول المسكنات، والاماكن اللي ممكن تكون في جسم الانسان تتاثر يكون عندها اثار سلبيه. ممكن نتحدثوا على الفئات اللي تكون اذا كان تستعملوا المسكنات بكثره تضرها. وشنو هذه الفئات؟ الفئات اولا نبداو بالمراه الحامل. المراه الحامل يعني خاصه في 3 اشهر الاولى، لو بروميي تريمستر ولو ديرني تريمستر، 3 اشهر الاخيره من الحمل. نعم. يعني يمنع عليه استعمال هذه ما تتناولش المسكنات، خاصه لي زونتي انفلاماتوار، لانه ممكن راح يسبب يعني تشوهات للجنين ومشاكل يعني ديزيفي تيراتوجين بور لو بيبي. ويعني الدواء المستعمل بكثره هو الباراسيتامول، لانه خفيف نوعا ما ولا يسبب يعني اثار وما اخرى تكثرش منه. نجد ايضا الذين يعانون من قصور كبدي.
كلى، قصور الكلى. كبدي، انسوفيزونس هيباتيك. في الكبد، لان الكبد هو عباره عن مفرز للهرمونات. نعم. وعندما يكون يصاب بقصور كلوي، شخص عنده قصور كبدي، استعمال هذه الادويه راح يزيد من درجه سيتادير لانسوفيزونس تاعو. قصور في وظيفته. قصور في وظيفته. مثلا القصور الكلوي، نعرف بان الرئتين هي مصفاة الكليتين، هي مصفاة الجسم. نعم. اذا عندما يكون الشخص عنده اون انسوفيزونس رينال، هذه الادويه راح تزيد من سيتادير من صعوبه الكلى في تصفيه هذه الادويه. تمنع عليهم منعا باتا؟ لا تمنع عليهم منعا باتا، ولكن يعني افيك دي دوز ايتوديي. الطبيب تاعو على باله درجه القصور تاعو، سيتادير لا كليرونس تاعو رينال، يعطيه يعني في حالات يعطيه يعني اون دوز ادابتي سولون لو كا تاعو. لا فام اونسات قلنا في التريمستر الاخر، في الثلاث اشهر الاخيره ما تناولش ادويه او مسكنات، ما عدا قلت باراسيتامول ودي دوز قلت لك يعني في حاله يعني الحاجه الماسه، ولكن ليس يعني تكون عاده. نعم. عادة استعمال هكا. ونجد الطفل الصغير، هو الفئة الثانية اللي تكون ضعيفة مناعته. نعم. الطفل الصغير مثلا استعمال كاين في لي زونتي انفلاماتور، مثلا لاسبيرين. لاسبيرين حنا نستعملوها كثيرا يعني بالنسبة للحمى، أو يعني لاسبيرين هي مادة ممكن دير مضاعفات. كاين يعني يقولوا له يعني سي ان ساندروم رار، لو ساندروم دو ري، يعني ممكن يصل إلى تلف الدماغ. لهذا نجد مثلا الأطباء يصفون بكثرة الباراسيتامول. نعم. مقارنة بالأسبرين. والطفل يعني خاصة في سن لو نوفوني وسن يعني الطفولة الأولى. نعم. تكون لي فونكسيون تاعو سون با اسي ديفلوبي، لا فونكسيون هيباتيك تاعو، لا فونكسيون رينال تاعو. نعم. إذن اولا في العلاجات تاعو لازم نبداو سيتادير بلي موان سامبل. مثلا كي يكون عنده حمى، عنده انغريب، مثلا دي تيزان. نعم. لي موان ميكانيك، مثلا نبلو مثلا من شافه وكنضعوها على الجانب الجبين تاعو لتنقيس الحمى قبل يعني الذهاب الى استعمال مسكنات. حتى انه الحمى ممكن تلحق ل 39 او 39 او نعم. يعني حتى تطلع بزاف باش نروحوا للدواء. نعم. دائما نقولوا انه الاطفال ما نعطوهمش مضادات حيويه بزاف وما نعطولهمش مسكنات بزاف، لانه اصلا مناعتهم ضعيفه وحنا ناثروا عليهم. نعم. نعم. يعني احنا تحدثنا على 3 فئات، ممكن ايضا نزيدوا لهم الاشخاص اللي عندهم قرحه المعده. نعم. ممكن هذو حيتاثروا، ياخذوا مسكنات ولا ما ياخذوش ولا في جميع المواقف. يعني الطبيب عندما يصف لي زونتي انفلاماتوار هذو يصف معاه اون بروتيكسيون غاستريك، مثلا كيما لوميبرازول او يعني ديجال هكا بور لا بروتيكسيون غاستريك، لان هذا ياخذها قبل ياخذها قبل. ويحرص يعني الطبيب او الصيدلي يقول له مثلا هذه الادويه كي تاخذها وسط الاكل. نعم. لان المعده تكون ممتلئه وتكون يعني نوعا ما محميه اكثر ما يكون يعني لو سوجي اجان. دونك الانسان لازم يكون عنده لي ريفلكس هذو. قال لك مثلا الطبيب او الصيدلي لازم تتناولوا وسط الاكل، لازم تتناولوا وسط الاكل. يلتزم عندك قرحه معديه لازم تاخذ معها اون بروتيكسيون غاستريك، مثلا كيما لوميبرازول قلت لك، كيما دي برودوي يعني عده. وهذا الاشخاص يعني لازم يكونوا يعني حذرين، لانه قادر يتفاقم الوضع الى توصل له ان السير غاستريك غراف. حياة. نعم. كاين نقطة أخرى ثاني، كاين يقال أنه الإكثار من شيء قد يوصل إلى حالة إدمان. يمكن أنه كثرة تعاطي مثل هذه الحبوب المسكنات تدخل عليها تولي إدمان. ممكن. وهل أيضا نزيد سؤال على لطفي، هذا سؤال مهم جدا لطفي، هل ممكن إذا أكثرنا منها تولي ماشي فعالة الأدوية؟ بالنسبة للعائلات الثلاثة الأربعة اللي ذكرتها، أولا بالنسبة للباراسيتامول، يعني الإنسان كي يتعود مثلا قرص تاع 500 ملغ يعني نحيلو الألم تاعو، ما لازمش يروح ديريكتومون يزيد لا دوز هذيك حتى يوصل 1 غرام ولا 2 غرام، لأنه مع الوقت تكون نقص في الفعاليه، لان الجسم الانسان يتعود على هذيك يستجيب لدي دوز بلوز امبورطون. وهل ممكن يكون في ادمان مثل ما بالنسبه للادمان خاصه العائله الثالثه اللي ذكرتها، مثلا لو كودوليبرال، مثلا لو ترامادول، هي عندها ان ديريفي مورفينيك. هذه يعني مام في الصيدليات يعني ما يقدرش الانسان يشريها هكا برك. نعم. لازم تكون وصفه طبيه مطابقه، لانه في حالات معينه هذه العائله اللي ديريفي مورفينيك
تسبب ادمان، والادمان تاعها يعني خطير، لانه يولي الانسان لو كان ما يتناولهاش في اليوم هذاك يولي عنده ان سندروم دو سيفراج كما نقولوا. والتناول يعني او ننصح دائما التناول الا ما سحقيتش مثلا 1 غرام دو باراسيتامول ما تتناولش، تناول نص فقط. ومثلا اللي ديريفي هذو العائله الثالثه كي يوصفها الطبيب يوصفها لمده معينه، يقول لك مثلا تستعملها 3 ايام 4 ايام 5 ايام، لا يجب يعني تكمل فيها، خلاص تنحى لك الالم تحبس الدواء تاعك. نعم. طيب زبدة الحديث كما يقولوا، واش نقولوا للمشاهدين فيما يخص نصائح الاستعمال الجيد والتناول الصحيح للمسكنات، واش تقول لهم؟ نعم، خاصة يعني نبدأ بالفئة الأولى، مثلا يعني نصائح للأمهات. نعم. يعني نلاحظوها مثلا الأم يكون عندها أطفال صغار، مثلا عندها 2 3. أولا كي تشري مثلا باراسيتامول هذا كونسيرو، نعم. يعني تستعمله في الشهر هذا وتخبيه في الثلاجة، مثلا بعد شهرين 3 أشهر يكون عندها الطفل تاعها عنده ألم تستعمله. أولا فتح العلبة شحال يقعد؟ فتح العلبة لا يجب أن يتجاوز، كاين علبات لا يجب أن يتجاوز 15 يوم، وعادة كاين علب لا يجب أن يتجاوز يعني 30 يوم. هذه في القارورة، في السيرو كي يكون ليكيد. في السيرو نعم، كي يكون ليكيد. نعم. وعندنا الأدوية مثلا الطبيب كي يوصف مثلا دي سوبوزيتوار يعني تحميلات، ويوصف معها انسيرو، يعني هذه الأدوية هي نفس العائلة، ولكن الطبيب راح يشرح لها يقول لها مثلا تستعملي التحميلات مساء وتستعملي لو سيرو هذا صباحا، لأن فيهم نفس المادة الفعالة، لا يجب الخلط بيناتهم. تقول لك هذه الأدوية لازم ندير له ان سوبوزيتوار ونزيد ندير له سيرو، هكذا حدوب لي لا دوز، حتضاعف الجرعة، راح تدوب لي لا دوز. نعم. ويعني نقول للمشاهد الكريم أن الألم هو عبارة يعني ان سينيال دالار، عندك ألم ما عرفتش منين جاء، الذهاب مباشرة إلى الطبيب باش يشخص، لأنه في هذا الألم ممكن راح تديكوفري ان بروبليم اللي راح تعالجه قبل ما يتفاقم الوضع الى يعني دي كومبليكاسيون امبورطون. هذه كانت نصائحك دكتور علي فضيل الطبيب العام، نشكرك على حضورك على كل هذه النصائح القيمه، ان شاء الله تكونوا مشاهدينا استفدتوا فيما يخص المسكنات وطريقه تناولها بالشكل الصحيح. الاشخاص اللي عندهم مشاكل تحدثنا عليهم لابد انه يقلوا منها قد ما يقدروا، والاشخاص اللي بصحه جيده لابد اذا كان عندهم الم يبحثوا وراء السبب هكذا حتى يكون فيه تشخيص وما يقعدوش يتناولوا هذه المسكنات بطريقه عشوائيه. نهايه فقرتنا لنهار اليوم، والان اعيد الكلمه لزميلي لطفي. شكرا دكتور على كل هذه التوصيات التي افادنا من خلالها كثيرا، ونتمنى انكم استفدتوا من خلالها ايضا مشاهدينا. نجدد التحيه والترحاب بكل من انضم والتحق بنا في هذا الصباح واختار قناتنا شروق العامه وقناه شروق بلس. صباحنا شروقي بامتياز بتميز كل الفقرات والخدمات التي نفيد من خلالها جمهورنا العريض، وكل محبي الطبخ عندهم نصيب في برنامجنا اكيد بنفس ولمسه